السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث ثقة. كما عدناكم toujours كاين جديد. خوتي اللي راهم يطالبوا فينا في les commentaires، يعني كما يقول لك خصهم les kits. ال kit هذا اليوم جبنا لكم kit شباب، يعني ما شاء الله في الادر كما نقولوا فيه six pièces كما راكم تشوفوا فيه. خوتي اتفضلوا معنا خوتنا، ن proposer لكم les lits تاعو، البونك تاعو اللي فيه 1.60 sur 1.90، capitonnage تاعو ما شاء الله. les tables de nuit تاعو، تفضلوا معايا، les tables de nuit تاعو فيها deux tiroirs، يعني bien fini لداخل. قاعدة تاعو يعني في ال bois ما شاء الله. زيدوا تفضلوا معايا خاوتي، كيما راكم تشوفوا فيه حاب يقول كاع hêtre. des dossiers تاعو يعني حاجة شابه ما شاء الله، bien fini، plus pouf، pouf deux places. خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه les pieds bigazelles كاع في ال hêtre، plus pouf واحد اخر صغير تاع coiffeuse. خاوتنا يعني حاجة شابه ما شاء الله، plus coiffeuse تاعها. coiffeuse تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها عالية مرفوده، les pieds تاعها bigazelles، فيها deux tiroirs bien fini لداخل. كيما عاودناكم خاوتنا حنا finition وصحه، plus deux tiroirs secrets، يعني تاع حاجة خفيفة كيما راكم تشوفوا فيه هنايا. خاوتنا المراية تاعها rond ovale، شغل حاجة شابه ما شاء الله. خاوتنا السعر تاع ال kit هذا يواسي 13 مليون و800 ب le lit، واللي حب ما يديش le lit 10 ملايين و800 خاوتنا. وكما عندناكم partagez ال maximum، les j'aime، les commentaires خاوتنا. خاوتي واللي يعجبكم، يعني كما نقولوا حنا الا عجبكم هذا ال kit راهو يعني الارقام في وصف الفيديو، وكما يقول لك اتصلوا بينا برك، رانا يعني متواجدين معكم 24 ساعة على 24 ساعة. خاوتي ريحوا في ديالكم يوصلكم كلش، وكما يقول لك ان شاء الله ادعوا معنا، ان شاء الله ربي يرفع علينا الوباء هذا. خاوتنا السلام عليكم، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم.